Z كبيرة و Z صغيره، يعني حضراتكم. Atmen، öffnen. الا لاحظتوا نفس الشيء، كيتسالى ال Stamm بال M ولا ال N كنضيفوا واحد ال E قبل ال Endung. ها هي فقط du، er، sie، es، man و ihr. ولكن ردوا معايا البال، الافعال اللي كيتسالاو بال DT 100% كنضيفوا لهم هاد ال E قبل النهايه، ولكن الافعال اللي كيتسالاو ب MN 50%. تقدر تلقى فعل كيتسالى ب M ولا N وكتضيف له هاد ال E قبل النهايه، وتقدر تلقاهم كيتسالاو ب N ولا N وما كنضيفوا لهمش هاد، ما كنضيفوها لهمش. Donc باش غادي تفرق بيناتهم خاصك تحفظهم قلالين، خاصك تحفظهم. هذا كتضاف له ال E، هذا ما كتضافلوش، وانت غادي دقه دقه، يعني نقطة نقطه، كيحمل الواد. قاعدة اش الثالثه، اش كتقول لك القاعدة الثالثه؟ الافعال اللي كيتسالاو لنا ال Stamm ديالهم عاوتاني، يعني فاش كنقول الفعل ال Stamm يعني كنحيد له داك ال EN، كيكون Infinitiv كيتسالى ب EN، كنحيد له داك ال EN وكيتسال كيبقى ال Stamm كيتسالى لنا بال S ولا SZ ولا X ولا Z. الا كان الفعل كيتسالى ال Stamm ديالو بشي حرف من هاد الحروف بربعه، شنو كنديرو فاش كنجيو نصرفوا الفعل؟ في du ال Endung ديالها شنو هي؟ ديال في الحاضر هي ST، يعني ST النهاية ديال du. حنا هاد du كنحيدو ال S فيها، كتبقى غير T. يعني اي فعل كيتسالى ال Stamm ديالو بشي حرف من هاد الحروف في du، فاش كنجيو نصرفو في du كنحيدو ال S. نشوفو مثال، عندنا hassen يكره، وعندنا heißen يسمى او يدعى. Hassen كيتسالى بال S، heißen SZ. شنو غادي نديرو دابا هنا؟ غادي نصرفو الفعل. Ich heiße انا اكره، ich، عفوا، ich hasse انا اكره، ich heiße انا ادعى او اسمى. شوفوا في du، du hasst انت تكره، du heißt انت تسمى او تدعى. الا لاحظتوا ال S هنايا تحيدات، OK، ال Endung بقات غير T فيهم كاملين اللي كيتسالاو ال Stamm ديالهم بال S، SZ، X، Z. في du كنحيدو ال S كتبقى غير T. اتفقنا؟ كملوا التصريف ديالنا. Er، sie، es، man hasst، heißt. Wir hassen يعني نحن نكره، wir heißen نحن نسمى او ندعى. Ihr hasst، ihr heißt أنتم تكرهون، أنتم تسمون أو تدعون. Sie groß، Z klein hassen، heißen. يعني القاعدة الثالثة فيها فقط يعني تغيير واحد، شنو هو؟ هو هاد الافعال اللي كيتسالى ال Stamm ديالهم بهاد الحروف بربعه، يعني ماشي بربعه بهم، ضروري غيكون غير حرف واحد فقط، OK، حرف من هاد الربعه. شنو غتجي؟ غتجي ل du غتحيد ال S، ال Endung ST، غتحيد ال S تبقى غير T، صافي. هذا هو التغيير اللي كاين في القاعدة الثالثه. دي شوفوا دابا المثال واحد اخر ديال mixen، tanzen. Mixen يعني يمزج او يخلط، tanzen يرقص. Ich mixe، ich tanze انا امزج ولا اخلط، ich tanze انا ارقص. نفس الشيء في du، du mixt ها هي S مشات ما بقاتش، du tanzt ها هي S مشات ما بقاتش، انت ترقص. Er، sie، es، man mixt، tanzt. Wir mixen، tanzen. Ihr mixt، tanzt. Sie groß und Z klein mixen، tanzen. يعني لاحظتوا نفس الشيء غير في du كنحيدو داك ال Endung، يعني ال S كتبقى غير T فقط. دابا غادي نمشيو للقاعدة الرابعه. اشنو كتقول لنا القاعدة الرابعه؟ كاين افعال اللي كيكون في ال Stamm ديالهم، يعني في الجدر ديالهم، شنو تيكون؟ تيكون عندهم A. في التصريف كتولي A Umlaut، A Umlaut اللي كتنطق لنا E، او اللي كيكون عندهم E وفي التصريف ديالهم فاش كنصرفوهم كتولي هاد E كتولي I ولا IE، I، او لا كتكون عندهم في ال Stamm AU كتولي OI، OK، OI. لاحظتوا الافعال اللي كيكون في ال Stamm ديالهم الشدر ديالهم حرف A او لا E او لا AU، في التصريف فاش كنجيو نصرفو كيتبدلوا هاد الحروف. A كتولي A Umlaut، E كتولي I ولا IE، و AU كتولي OI. ولكن التغيير ماشي كيكون في ال Personalpronomen كاملين، يعني في الضمائر الشخصية كاملين، لا، كيكون فقط في du، er، sie، es وحتى man. okay، الا لاحظتوا غير في Singular. اتفقنا؟ انت، هو، هي والمحايد وحتى المرأة. نشوفوا مثال. عندنا fahren. fahren، fahren عنده جوج ديال المعاني، يا اما يقود او يذهب في المواصلات، اي مواصلات تمشي فيها، يعني طاكسي، طوموبيل، train، حافله، بيكالا، موتور، شنو ما كان غتستخدم fahren او يقود، كنسوق. Helfen يساعد، helfen يساعد، نفس الشيء، نحيدو ال Endung، ها هي النهاية ديال الفعل، غيبقى لنا Stamm، نحيدو ال Endung يبقى لنا Stamm. هذا fahren عنده A وهذا helfen عنده E، يعني E. شنو غادي يوليو؟ هذا A غتولي A Umlaut، وهاد E هادي غتولي يا اما I يا اما IE. راه خاصهم يتحفظوا، خاصهم يتحفظوا. Ich fahre، ich helfe. Du fährst، du hilfst. Er، sie، es، man fährt، hilft. Okay، لاحظوا A Umlaut ما درتلهاش fahrst، fährst، fährt، يعني E كتنطق. Wir fahren، helfen. Ihr fahrt، helft. Sie groß، sie klein fahren، helfen. يعني الا لاحظتوا التغيير فين كان؟ كان فقط في du، er، sie، es، man فقط. A ولات A Umlaut هي، و E يعني اللي هي E ولات I. اتفقنا؟ خصهم يتحفظوا. شوفوا مثال واحد اخر. عندنا sehen يرى، laufen يعني يتمشى او يجري حسب السياق. نفس الشيء، غنحيدو ال Endung EN وغادي نخليو Stamm. عندنا هنايا Stamm فيه E، يعني ما غاديش نعرفوا واش كتبدل ال I ولا IE، خاصنا نحفظوه. و laufen عندنا AU غتولي OI. نشوفو: ich sehe انا ارى، ich laufe انا امشي. Du siehst ولات IE، siehst، du läufst، مبقاش A ولات OI، läufst. Er، sie، es، man sieht، läuft. Wir sehen، wir laufen. Ihr seht، lauft. Sie groß، sie klein sehen، laufen. لاحظتوا نفس الشيء، التغيير فين كان؟ فقط في du، er، sie، es، man. اتفقنا؟ هادو خاصهم شنو؟ الحفاظه ديال القاعدة الرابعه. يعني في الحاضر شفنا أربعة ديال القواعد. القاعدة الأولى ديال schwache Verben، الأفعال البسيطة أو السهلة اللي كيكونوا كيتبعوا القاعدة، شنو كنديروا؟ كنجيو للفعل كيكون Infinitiv ما مصرفش، كنحيدو النهاية ديالو EN، Endung، كيبقى Stamm. داك Stamm كنحطو في العلم مع ال Personalpronomen، يعني الضمائر الشخصيه، انا، انت، هو، الى اخره. كنحطو ونحط معاه شنو؟ النهايات ديال الحاضر. كنحط النهايات ديال الحاضر. الحاضر كل ضمير شخصي عنده نهاية ديالو، بحال ich عنده E يعني E، du عنده ST، er عنده T، الى اخره. القاعدة الثانية شنو كتقول؟ الافعال اللي كيتسالى ال Stamm ديالهم، الجدر، بال DT، 100% كنزيدو لهم داك E، يعني E فين؟ قبل ال Endungen. في اين Personalpronomen؟ Du، er، sie، es، man و ihr انتم. Okay، واللي كيتسالاو ب MN نص نص، مرة كنزيد نضيفوا لهم داك ال E ومرة ما كنضيف لهمش داك ال E. علاش؟ حيتاش حسب الفعل وكيفاش كيتكون، يعني خصك تحفظهم. القاعدة الثالثه، الافعال اللي كيتسالاو لنا الاحرف S، X، SZ و TZ، الا كانوا كيتسالاو حرف من هاد الاربعة الحروف، يعني ال Stamm ديال الافعال، شنو غادي دير؟ غتصرف الفعل عادي وغتجي ل du، ال Endung ديالها ST، غتحيد داك S، غتخلي غير T بوحديتها. القاعدة الرابعة شنو كتقول؟ كاين افعال اللي كيكون Stamm ديالهم A، في التصريف كيولي A Umlaut، ولا E يعني E كتولي في التصريف I ولا IE. عندنا. الافعال اللي كيكون فيهم او في التصريف كيوليو اوي. وهاد التغييرات فينا اين Personalpronomen، الضمائر الشخصيه، كيكون فقط تغيير في du، er، sie، es، man فقط، صافي. يعني خصهم يتحفظوا. Une fois تحفظهم غادي تعرف كيفاش تصرف الافعال في الحاضر، ال Präsens. هنا غادي نعطيك einige Verben، بعض الافعال اللي خاصك تحفظهم. خاصك تحفظهم، شنو معناتها تحفظهم؟ غتحفظ الترجمة ديالهم وغتمشي تخدم على التصريف ديالهم. يعني غادي ندير لك انايا القائمة الاولى، القائمة الثانيه، القائمة الثالثه، القائمة الرابعه. شنو معناتها القائمة الاولى؟ يعني القاعدة الاولى، القائمة الثانية القاعدة الثانيه، القائمة الثالثة القاعدة الثالثه، والقائمه الرابعة القاعدة الرابعه. يعني تشد داك الافعال، غتحفظهم المعنى ديالهم شنو تيعنيو، وغادي تمشي يعني غادي تبدا تصرف الافعال في الدفتر ديالك من تلقاء اش القواعد اللي شفنا بربعه بهم في الحاضر. اتفقنا؟ غادي نبداو.